Hey, what's up, beautiful people? Can I hope so. Can you no matter how conscious and the subconscious mind, my subconscious influence a lot of it. Can you get on conscious? Come what the game under the old subconscious can go on a state humanity. Is the only subconscious role of you not so to look at is the conscious to has a law at the hasabi umrona mati. The hasab is on an umrona, the magazine analyzed together, comes a gabri. እዚህ እሱ እቲ ድውስን ግን እዚህ መብዛሕትኡ ግዜ ከምዚ ክገብር ኢሉ ኣብኡ ንረኽባ ነብስና ቢካዝ እዚ ነገር እዚ ውሽጢ ኣትዩ ዘሎ ሰብኮንሽስ ማይንድ እቲ ኣውቶማቲክ ሰብኮንሽስ ከመይ እዩ ትረድኦ ጓል ኣንስተይቲ መጀመርያ ጓል ኣንስተይቲ ሓንቲ ኤርትራዊት ጓል ኣንስተይቲ ወይ ድማ ሓንቲ ሓበሻ ጓል ኣንስተይቲ እንተደኣ ካብ ጃፓናዊ ወይ ድማ ካብ ናይጀሪያ ነው እንታይ ናይጀሪያ ነው እንዴ ኦኬ ዳ ካብ ጃፓናዊ እንተዳ ጾታው ከፈጽማ ወይ ድማ እንተዳ ተመሪዓ ካብኡ ወሰደቶ ዘርኢ እንቱን ጃፓናዊ መስል ግድነት so which is ዘእተው ወዲ እንተይልና conscious subconscious ካን እንተዳ ጓል ስቴቲና it is ዘእተው ዘፍሪ ሕማ ይኹን ጽቡቅ ገለ አይመረጽም just ዘሃካ ባዚ ይማሃቢ that's all even our relationship ይወጣ ንህቦ ዘለና ታጓን ሴት አባዚ ሓትለና most of time አው ዳን ዳውት ከሎኩም ኸዲ ኑ አነ በጣም ናይስ ኮይነላ ነር እንዴ በጣም ጥዑም ሰብ ኮይነላ ነር እንዴ ሳግን ኮም ኢኮነት ሊንክ ንብል ንኸይል ኦኬ ምን እንታይ ኮም ኮይና ሀዳ ሀከተን ኮይና because of the trauma a past not a relationship ምስቲ ቅድሚ ኻዝ ነገር ወድ ተባዕታይ ምስማ አተዓቢያ እንኳን ነው ነው መጀመሪያ ያኔ relationship ሳይጀምራው እንደህትብልልኸው ኦኬ አታባቢ أتعابي خمية عابي من قال سيد كمي تريد كم زقبر ندار أي عابي ولما نود تبعتي كمي تريد كم زقبر يا كابدي أندر أي عابي إذا نقدر هيجور زعابي رولي سقاوت مالتي أبناتنا relationship مالتي نابناتنا relationship أبناتنا السرح أبناتنا حدا زعابي رولي سقاوت so which is أنت يا عمل دينا نبعد زينا نريو نزينا نتول زرنا لك أتمنى زرنا حد نقدر تقبل تدل هذا relationship كاب تعمل هيلز يزخون relationship كله كاتر لها مسافكاريت كا مس جنزب زلك أتعنا زلوا جنزب مس جنزب ما بزحتنا بزح جنزبون عقلي هذا نيجنا نفرحوا هنا ونتجنزبون ورقتكم قل نفرح which is مس جنزب زلنا relationship أنت هيكون هيلز يكون ولا ما تعنا زلوا يكون المالتي سلزي إذا نجرزي زعات هو يزود سلزي بخمي خات فلتو ريزالت هيوت كاريو انتاي كم زمسل اسو نايزو سيتي اززتو نز اتود تبعتاي نابزي ازهابا زرئي زبوبيلو زلو سيتو يبخن هيوت كاراتي او سيتي غاتريو او سيتي رخو مالتي او سيتي رخو انا هيوتاي تخكل يلن تلات برالخا because آتي زلو تخكل سلتي اللي most of time ترينا نعم بسوشيال ميديا نجمر سوشيال ميديا رأيو سوشيال ميديا أبيوتنا حبيب رول صوتها مبزحتنا كونسيمرنا نبل زخونة نوس أو برودكت ويدما نقل نجار يلن مبزحتنا كهرينا percentage اللي بيزلنا ويدما تنوس أزلنا هم سيرفيس جبر نجار يكون most of time that's why influence زي بلنا so influence زلو قبل لينا من قد سوشيال ميديا فين هون اللي فعل قال نستيت ويدما قال تسا conscious هون المواد الصوم تاعهم له أو داتهم له conscious هون له مالت من صرت نريو زلنا من صرت نريو سامع زلنا نتايو مالو إزو سيت يخون له مالت إزو يوم زيتورنا نرلاشينشيب كم نسأل أوليم زجورنا زلو نحدا كم نفرح أوليم زجورنا زلو نجنزم تاني نزع علم تاني زلنا زلو لسه زينا نزار نيس مزينا زلنا كينا تلعب الدهر تباهيرو بقى كل سنة زري أو حد هاجر له مع السلام تخيل إنه تغير كل زري وسبيل واحد تراينا برنامج تغيير نازلنا فيرمول بزعبا فيرم لافن ده كالك زي حق كدابي كال فيديو أنت يا قبل دري إتنري أوزلنا هيج إنفلوستاي أفيرمول نأتلنا مالتي زينا بعرفش أنا زيادة قبل زينا ويدما نويس تقندس روح انتاي أبزا علم زلو سأجن ناتكا سأجن كوين
نخسر معك عايز كبر مني بلايت يجبرك عمال أفير مود نخطره نختفر إذا ما نستاذ تقبل الصين نايت هاجر مزيان السلام نايت على هاجر كأكينات كم زليو يا انتي السلام على خمس جنوب نعم قال ممكن يتخيل قال حما مزلو ولا تزل هاي حما نكمل مالتي سو بحفش حما زينا مرعي انتي تقول خزول أفير مود وتوخ أنا يفرح مود كم تفرح تخو زينا انت زيري خلني مستري تسمع كل سلام وعليك زينا مرعي كم تجرم خلو كم تفرح نسبك على وين بفرحين وين بفرحين تحزن سو بجد بفرحي يزو خلو مالتي فرحين يزوكا تقاسيهم خلو الناس كسمعي تقاسيهم خلو سلازي من قد سوشيال ميديا كيرو انت انا سمعت كم سمعنا يمزغو بزولو انت ايموشن شيت ايموشن ادي دوت دي ايموشن كوز شيت صلو ادفرتايز قدر كلت الناس سمعت كم سمعك سمعت كيرو حجي راسوز بي جي نهله ذا بيجاما كيرو بيجاما نغزا سلازلو like بعد لا غيره تمسير realistic يكون نغزا يزلو studio and then نحكي like I don't know maybe نخلي سب comfortable كون لما I love being like this شو نزي زدالو زلو lecture ويدما فيديو تاع دس زبولو سب بيجاما خغزلو تخلو زل عليه إذا من تاي زرعنا يونا نغزا سمعنا يونا which is marketing مالتي so حجينا point ناخذ ملس إذا conscious بهذا زلو منو معناتها بأمرنا default أنت قاعد حسابي بأمر خاص مالس سبب معك كم زخوني بقى أنا حلفة لين أنا خمسي بلن أوكي إيشي كم زي حلفة لك ما حسابنا بس خمس مالس بس أفكارك كاتشت قبل كانوا نبرنا أفكارك شتكو قبل نكون حدا شتكو قبل نكون حدا من خمسي لقوا قريب أوكي إيشي إذا default مزينا أوكي شو عنا بين بلس past زخوننا كم تاني relationship كم تاني زنس إذا حالف relationship كا انتهي اليوم مش أفكارك ويمس جنزة ويمس جزا أنت أنا relationship كنت تقول انتهي اليوم انتهي زنس اليوم نعجت أو تسينك ما بيت ملص نجزا انتهي زنس أبوها تشت غير نيود كم كان ولا لا أديها كم كان ولا لا انتهي زنس نزل نجرب تحسك لك خمسة يتمنتهي نافنا تروماتات كي ترفع أبزي زتعز أوتوماتيك لبنا خهرم نبعد بزح نجارات بدنا نمس نوصل نجارات نحن بموزعة الإكسال حسيبنا نوصل نزل مثلاً إزاي وصلنا لنا most of time إزاي وصلنا تمنتهي إذا أتيزور respond تزدبر إزاي more powerful لأني سمايان like نابتيس عن حموشان يلوم I don't know anyways قل ما scientific ندهر تزارينا كبالي تيس عن حموشان percentage إزي controls قبرنا هيوتنا يمزلو so تيس عن حموشان percent controls قبرنا بحموشان percent ينالفتن زلنا مالتي إذا حسيبه خمسين لنا هزار كوز غير سلو خوفي لد عندلو حموشان percent تيس عن حموشان إزي powerful مالتي سلازي أنتاي آتي لهم دهر شكيرنا زرنا ويكن كيرنا لنا أتبع 5% ما بزنتو مالتي like بزر انتنا كم يجي 9 5 قاعد عم نحنا نبغى نسيت تهبا زر أكو حمتين حد سبرم هاتبا السادس سب مروتو حيزا توصل مالتي كم حسنا so which is عابي نجلس كأي مسألة ما سلازي we have to نمتاي بقول مسيرنا يا ونسي تمتاي بحري إنه قال سلازي مسير نقول نسيت أكو حدا نقول أنت لا فقر هيك كم يلد زبر رومانتيك زخنة نقول نسيت كنت خير شو هيك خاني I'm sorry like ما يبغى تدخل من لو كم سرقات خير سلازي تبازي حيز مسألة خاني تبازي حيز مسألة إذا زقتنا يوم بس خمس دخلوا تدخلوا له ناقص فيك خمس دخلوا تاي تبازي حيز مسألة ما يكون صدق سلازي we have to be conscious in a sense نتنا حسبوي نتنا اتوس conscious نقول بتي conscious ما الناس بوها conscious نقول بتمرنا بتحسب أمرنا أنت يزح حسب زلو أنت يبسم عن زلو لنا شوف نقبل it's every day أنت يزح حسب زلو like أبزك كاس every hour يرس أنت يزح حسب زلو أنت يبسم حسب زلو كم زقول عن
ቆልዓ ወደ ሓደ ዓመት እንተናንስ እንተዳ በዚኣ ኸይዱስ ፍቅሳት እንተገር እንታይ ይገብር ዘሎ ቆልዓ ጌርካ ካብ ቸክ ትገብሮ ልክዕኩም እምሮና እንታይ ይገብር ኣሎ ንኻ ቸክ ምግባር ትምንታይ ቸክ ተዘጊርናዮ እቲ ዝሓስቡ ዘሎ ስምዒት ክኸውን እዚ ከዓ ስምዒት ይቋንቁ ብስምዒት እዩ ዝሕዝ ኢቨን ትሮማ ዝሕዘውኮ ብስምዒት እያ ዝተቐሚጡ ፀንሐና ኣብ እምሮ ጥራይ ኮነ ትሮማ ኦፍኮርስ ባዲ ኪድ ስኮር ኣብ ባዲ እውን ኣሎ ግን ብሓፈሻ ኢና ንዛረብ ዘለና ስለዚ ፕሊዝ አንደርስታንድ ስ ኣሁ ገለ ነገር ተረዲእኩም ክኸውን ትምንታይ ብሕፅር ዝበለ እቲ ኣልጎሪዝም ንባዕሉ ነዝናትና ኤጅ ማለት እያ ነዝናትና ጀነሬሽን እንታይ ገይሩ ዘሎ ኣብ ሓፀርቲ ነገራት ፎከስ ከም ዝገብር ገይሩ ዘሎ ዳትስ ዋይ ብዝተኻለን መጠን ደስተንክፍ ተንክፍ ከብሎ ዝፍትን ዘሎ ኣሁ ኣብ ቀፃሊ ነዊሕ ዝኾነ ቪድዮታት ሰሪሐ ብሬክዳውን ክገብሮ ክእሉ ኣብ ኢንጆይ ጌርኩሞ ካብዚ እንታይ ኮን ወሲድኩም ትኾኑ ኣብ ኮመንት ሴክሽን ፃሕፍልዩ ትዝወሰድኩሞ ናብ ካልኦት ቃሻ ገብራ ተባሊኩም I love you all. Peace and love, guys. Until next time.